ضجت وسائل التواصل الاجتماعي مساء يوم الثلاثاء بعد أن تداولت العشرات من المجموعات والصفحات الإخبارية خبر وفاة خالد مقداد أبو الوليد مالك، ومؤسس شبكة قنوات طيور الجنة الفضائية. ونشرت عدد من الصفحات على المنصات الاجتماعية نبأ وفاة خالد مقداد متأثرا بفيروس كورونا الذي تم تشخيص إصابته به قبل عدة أيام، ونقل على إثرها للعلاج في المشافي الأردنية. ونشر نجله عصومي صورة له مع والده أثناء وجوده على جهاز التنفس الصناعي بسبب ظهور مضاعفات الفيروس عليه، إذ ظهر بحالة صحية صعبة على الجهاز. وبهذا الصدد تابعت وكالة سما الأنباء المتداولة حول وفاة الأستاذ خالد مقداد والمنصات الرسمية التابعة لقناة طيور الجنة بعدما نشر خبر وفاته مساء 8 من شهر رمضان. وتبين بعد البحث والمتابعة أنه لم يرد أي حديث مؤكد حول وفاة أبو الوليد مقداد رئيس طيور الجنة، وتبقى كل الأخبار المتداولة مجرد شائعات حتى يخرج مصدر رسمي يؤكدها. من جانبها أصدرت عائلة مقداد في داخل الأردن وخارجها بيانا صحفيا أكدت من خلاله أن الأستاذ خالد مقداد في تحسن مستمر ويتماثل للشفاء، داعية الجميع إلى التوقف عن ترويج الشائعات. وتعد قناة طيور الجنة القناة العربية الأولى المخصصة للأطفال، إذ أصبحت موجودة في كل بيت أردني وفلسطيني وعربي، وباتت علامة مميزة لا يمكن للطفل أن يفارقها أينما وجد وذهب. يشار إلى أن خبر وفاة خالد مقداد ليس جديدا، إنما منذ تشخيص إصابته بالمرض بدأت المواقع والصفحات تتناقل نبأ رحيله متأثرا بالإصابة، إلا أن ذلك لم يثبت من مصادر موثوقة. انتشرت في الفترة الأخيرة الكثير من القنوات الفضائية، وحتى تنجح أي قناة فضائية في وسط هذه الأعداد الكبيرة يجب أن تقدم شيء مميز ومختلف. أحد قنوات الأطفال الشهيرة هي قناة طيور الجنة التي تقدم أغاني خاصة بالأطفال. مؤسس هذه القناة وسر نجاحها هو رجل الأعمال خالد مقداد الذي سوف نتناول معكم قصة نجاحه. خالد مقداد هو مؤسس قناة طيور الجنة التي بدأت عام 2008، وهذه القناة مقرها الأساسي في الأردن، ولكنها تبث برامجها من البحرين. قناة طيور الجنة لاقت الكثير من الإعجاب في جميع الدول العربية بسبب تنوع أغانيها التي تقدم بعدة لهجات مختلفة، كما أنها تهدف إلى تعليم الأطفال بطريقة مختلفة. التواصل بين الأطفال في الوطن العربي وبين قناة طيور الجنة من خلال الرسائل القصيرة تعتبر هي أهم وسائل النجاح لهذه القناة. أما عن خالد مقداد فهو خالد عبد الله جبريل مقداد، ولد عام 1972 وهو من مواليد الكويت، لكن من أصل فلسطيني ويحمل الجنسية الأردنية. كان خالد مقداد يعمل في هندسة الديكور بعد تخرجه، ثم بعد التخرج بدأ في تأسيس فرقة شهيرة وهي فرقة طيور الجنة الشهيرة في عام 1994. كانت هذه القناة في ذلك الوقت في عمان، وقام بإنتاج الكثير من الأغاني للأطفال التي لاقت الكثير من الإعجاب في الوطن العربي. تزوج خالد مقداد من السيدة مروة حماد التي كانت تعمل في قناة طيور الجنة، وله منها 5 أولاد: المعتصم بالله، الوليد، جنى، إياد مقداد، جاد مقداد. بعد نجاح فرقة طيور الجنة التي أسسها خالد مقداد، أقدم على إنشاء قناة خاصة بالأطفال تسمى قناة طيور الجنة، وكان ذلك في عام 2008. أما عن قصة نجاحه فخالد مقداد هو المدير العام للقناة،
وتوالت النجاحات بعد شهرة هذه القناة الفضائية، حيث صنفت القناة رقم 1 ما بين قنوات الأطفال الفضائية في العالم العربي، ورقم 50 من حيث شهرة القناة عالميا. المحتوى الذي تقدمه الأغنيات هو محتوى يحتوي على مجموعة من المبادئ والقيم السامية التي يجب أن نعلمها لأطفالنا بشكل محبب لديهم وبسيط. لم يكن خالد مقداد هو مدير القناة الفضائية فقط، بل شارك بنفسه في العديد من الأغنيات التي كان يقدم فيها النصائح والقيم المثالية للأطفال. في بداية تقديمه للنصائح والإرشادات أشرك معه أولاده الوليد والمعتصم، وقد شاركته أيضا زوجته في بعض الأغاني المقدمة في هذه القناة. وقد حاز خالد مقداد بشهرة بين أطفال الوطن العربي، وهم يقولون عليه الآن عمو خالد. لم يكتفي خالد بهذا فقط، بل أنه شارك في الكثير من الحفلات التي كانت تقام في داخل الوطن العربي في الجزائر والسعودية والكويت والبحرين وباقي بلدان الوطن العربي، لدرجة أن احتفالاته كانت تقدم في كل عام وينتظرها عدد كبير من الأطفال. عصوم يوثق ولادة والدته لحظة بلحظة، وأول ظهور للمولود وهذا اسمه. وثقت عائلة مقداد لحظة ولادة مروة حماد زوجة خالد مقداد لطفلها السادس، فنشر عصومي نجم طيور الجنة لقطات مفصلة عما حدث بالضبط، بداية من ذهاب والدته إلى المستشفى وحتى لقائه الأول مع شقيقه المولود. نشر على قناة عصومي ووليد لقطات مفصلة لولادة مروة حماد زوجة خالد مقداد لطفلهما السادس، فظهر في البداية معتصم مقداد وهو في حالة توتر شديدة فور علمه أن موعد ولادة والدته قد حان، وأخذ يسرد للجمهور عن مشاعره في هذه اللحظة ما بين قلق وسعادة في آن واحد. وأضاف عصومي للمتابعين على القناة أنه سيتم نشر لقطات لولادة والدته، فظهر في الفيديو والده خالد مقداد وهو يحمل حقيبة الملابس وخلفه زوجته يتجهان إلى المستشفى من أجل الولادة، وأبدى تحمسه الشديد. ثم ظهر المولود بعد ولادته وهو يبكي، بينما خرجت مروة حماد من العمليات إلى غرفتها العادية من أجل الراحة. وقال عصومي أنه سيتجه الآن إلى المستشفى من أجل رؤية شقيقه المولود ووليد، ثم يأتي لاحقا. ثم أظهرت اللقطات وصوله بالفعل إلى المستشفى ورؤيته لشقيقه الصغير الذي أطلق عليه اسم سند. أما أكثر اللحظات المؤثرة في الفيديو وفي ذات الوقت حملت الكثير من الضحك كانت عندما أطل خالد مقداد وهو يحمل طفله السادس سند